تشهد بطولة كأس العالم للأندية التي تستضيفها المملكة العربية السعودية مواجهة قوية بين الأهلي المصري واتحاد جدة السعودي. تعود بطولة كأس العالم للأندية إلى المملكة العربية السعودية بعد غياب 10 سنوات، وذلك في الفترة من 12 إلى 22 ديسمبر الجاري. وتشارك في البطولة 7 فرق من مختلف القارات، هي الأهلي المصري بطل دوري أبطال أفريقيا، اتحاد جدة السعودي بطل دوري أبطال آسيا، فلومينينسي البرازيلي بطل كوبا ليبرتادوريس، مانشستر سيتي الإنجليزي بطل دوري أبطال أوروبا، أوكلاند سيتي بطل دوري أبطال أوقيانوسية، أوراوا بطل اليابان، كلوب ليون بطل المكسيك. تعد مباراة الأهلي واتحاد جدة من أقوى مباريات الدور ربع النهائي في بطولة كأس العالم للأندية، حيث يمتلك كلا الفريقين لاعبين مميزين ويمتلكان قاعدة جماهيرية كبيرة. ويسعى الأهلي لتحقيق الفوز في هذه المباراة من أجل مواصلة مشواره في البطولة ومحاولة التتويج باللقب للمرة الثالثة في تاريخه. ويمتلك الأهلي خبرة كبيرة في هذه البطولة، حيث سبق له الفوز بالبرونزية 3 مرات. وأما اتحاد جدة فيسعى إلى تحقيق الفوز في هذه المباراة من أجل تحقيق إنجاز تاريخي للكرة السعودية، حيث لم يسبق لأي فريق سعودي أن وصل إلى نصف نهائي بطولة كأس العالم للأندية. وتعد مباراة الأهلي واتحاد جدة من المباريات المرتقبة، والتي من المتوقع أن تشهد منافسة قوية بين الفريقين، ويسعى كلا الفريقين إلى تحقيق الفوز من أجل مواصلة مشواره في البطولة. حسم السويسري مارسيل كولر المدير الفني للنادي الأهلي مصير التعاقد مع اللاعب المغربي وليد أزارو مهاجم نادي عجمان الإماراتي خلال فترة الانتقالات الشتوية القادمة. وأكد مصدر داخل النادي الأهلي أنه لا يوجد مفاوضات في الوقت الحالي بشكل رسمي مع المغربي وليد أزارو لإمكانية عودته لصفوف القلعة الحمراء. علق أحمد سليمان نجم الكرة المصرية السابق على تجربة اللاعب إمام عاشور نجم وسط فريق الكرة الأول بالنادي الأهلي خلال الفترة المقبلة. وقال أحمد سليمان في تصريحات تلفزيونية: الزمالك في السنوات الماضية لم يفوز في 3 مباريات متتالية في بطولة إفريقيا، وأشكر معتمد جمال على الأداء وتثبيته للتشكيل. وتابع في حديثه: الزمالك تاريخ في كرة القدم، ويمتلك الإمكانيات المالية والجماهيرية والفنية يكون في منصة أعلى من ذلك بكثير، ويعود إلى مستواه الفني عربيا وإفريقيا. وعن إمام عاشور أجاب: هو نجح في الزمالك أكثر من الأهلي بدليل ظهوره الأول وبزوغ نجمه مع القلعة البيضاء. وأضاف: هو لاعب كان قوي جدا والفريق تأثر برحيله، ولكن الأبيض دائما يصعد نجوم.